بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وما زلنا بنستعرض نصوص محرفة مهمة ومؤثرة. وكالعادة عايزكم تاخدوا بالكم التحريفات دي موجودة في أنهي مخطوطات، وهل الشكل المحرف انتشر وبقى موجود في الغالبية العظمى من المخطوطات ولا لأ. ونرجع نسأل سؤال في غاية الأهمية: إزاي بعد كل هذا التحريف نستطيع أن نثق في هذه المخطوطات وفي نص الكتاب المقدس؟ في البداية، لو انت مهتم بالحوار الاسلامي المسيحي ومقارنة الاديان والنقد الكتابي، فلا بد ان تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الاحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الاشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. وهنبدأ بنصين محذوفين او نصين مش موجودين في الاقدم والاصح. موجود في مرقس 9:44 ومرقس 9:46 هذه العبارة: حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفأ. العبارة دي في الإصحاح 9 في الجزء ده في إنجيل مرقس متكرر 3 مرات. مرتين منهم مش موجودين في الأقدم والأصح، المرة الثالثة الأخيرة هي بس اللي موجودة في الأقدم والأصح. فواضح جدا إن في أحد النساخ حب إنه بعد كل عبارة بيقولها المسيح إنه تضاف بعدها عبارة حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفأ. وغالبا النصوص اللي هي بتتكلم إيه أفضل لك إنه كذا كذا، انك تخلع عينك بدل ما وتدخل اعور الجنة بدل ما تدخل بعينيك الاتنين في جهنم، حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفأ. افضل لك انك تقطع ايدك بدل ما مش عارف مين تدخل بايديك الاتنين في جهنم، حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفأ، وهكذا. فكأن الناسخ لقى ان الموضوع الطف او احسن ان هذا التحذير يتم تكراره بعد كل عبارة يقولها المسيح، اللي هي بتختم بالكلام عن جهنم. لما نيجي نشوف الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن هنلاقي ان العدد رقم 43 بعديه على طول 45 وفي هامش، وبعدين 45 بعديه على طول 47 وفي تحريف في نهاية العدد 45 هنشوفه بعد شوية، والإضافة بتاعت حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفأ اللي هو النص رقم 46. فيبقى عندنا 44 و 46. لما نيجي نبص هنلاقي إضافة العدد رقم 44 بعد 43. النص المفروض ما يكونش موجود بتقدير إيه، وده متاخد من 9:48. الشكل القصير من غير النص ده موجود في السينائية والفاتيكانية والأفرامية وواشنطن، والمخطوطات دي ما اتحرفتش ومحدش لعب فيها، محدش غيرها. وموجود في مخطوطات تانية يوناني مهمة، في مخطوطة لاتيني، وموجود في الأقدم السورياني السينائي والفلسطيني، والأقدم القبطي الصعيدي والبحري والفيومي والأرميني والجورجي. الإضافة بقى بتاعت حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفأ والكلام ده موجود في السكندرية وموجود في بيزا، ودول مفروض مخطوطين مهمين، يعني هذه الإضافة مبكرة. وبعدين هذه الإضافة لقد قبول بقت موجودة في مخطوطات يونانية كتير لغاية ما وصلت لنص الأغلبية النص البيزنطي، موجودة في كتابات القراءات الكنسية ومخطوطات لاتيني وفي الفولجاتا وفي السورياني البشيطة والهيراكلينية والسلافوني والأثيوبي وكذا. برضو إضافة النص رقم 44 إضافة، نص رقم 46 إضافة، لكن هي برضو غير موجودة في السينائية والفاتيكانية والأفرامية وواشنطن وكذا، تقريبا نفس الشواهد. إضافة النص موجود برضو في السكندرية وفي بيزا ولاقت قبول، بقت موجودة في نص الأغلبية النص البيزنطي، في كتابات القراءات الكنسية كثير من اللاتيني والفولجاتا والسورياني البشيطة والهيراكلينية والفلسطينية والجورجي والسلافوني. نشوف بقى النص اللي هو التحريف اللي في الاخر ده في مرقس 9:45. في الفان دايك بيقول ايه، وهو المفروض الشكل ده من النص كان كل مرة بيتقال يتحط بعديه على طول حيث دودهم لا يموت والنار لا تطفأ. النص في مرقس 9:45 بيقول: وإن أعثرتك رجلك فاقطعها. ولاحظ ان هذه النصوص من الأدلة على ان العذاب في الآخرة بالجسد مش بالروح بس. وفي طبعا نصوص تانية بنستدل بيها ان النعيم ايضا في الاخرة عند النصارى بحسب الكتاب المقدس بالجسد مش بالروح بس. لان هنا بيتكلم عن ايه؟ رجلك، لو اعثرتك رجلك فاقطعها. يعني ايه اعثرتك رجلك؟ يعني بغض النظر عن التعليم
طبعا النصارى لما بيجوا يفسروا النصوص دي بتسمع منهم العجب العجاب، لكن هنا المقصود يعني ان انت بتمشي برجليك لمعاصي او ايا كان. يعني المسيح بيقول خير لك ان تدخل الحياة اعرج، وده ايضا مفهوم عجيب حتى غير موجود في العقيدة الاسلامية. ان انت فرض جدل ان انت مثلا رحت قاطع ايدك او ايدك اتقطعت، هتعيش بقى يوم القيامة من غير ايد؟ هيبقى جسمك ناقص؟ لا طبعا. فإن المسيح بيقول خير لك ان تدخل حياة اعرج من ان تكون لك رجلان وتطرح في جهنم في النار التي لا تطفأ. هنا دي عبارة لاحقة، في النار التي لا تطفأ. اغلب الترجمات بتختم العبارة عند وتطرح في جهنم، وبعدين بقى الاضافة اللي بعد كده بعد 45 المفروض 46 اضافة لاحقة في نص تاني اللي هو 47. بعد كده بقى 48 ده هو حيث الدود لا يموت والنار لا تطفئ، اللي هو هنا شايف هنا هوبو كذا كذا، هنا برضو هوبو كذا، نفس الكلام كده حيث الدود لا يموت. لما نيجي نبص مرة تانية على الجريك نيو تestament فورث ديفايزد اديشن، هو في جهنم الهامش رقم 9 بنلاقي ان النص مختوم في جهنم. موجود الكلام ده موجود في السينائية وفي الفاتيكانية وفي الأفرامية وفي واشنطن وفي مخطوطات يوناني تانية وفي لاتيني وأقدم سورياني، السورياني السينائي والبشيطة، والأقدم القبطي الصعيدي والبحري والفيومي والأرميني. في بقى إضافة وبعدين إضافة أحلى شوية، والإضافة الأحلى شوية اللي هو في جهنم النار التي لا تطفأ، او النار لا تطفأ كده. يعني ده موجود في السكندرية وموجود في بيزا، وده معناه ان هذه الاضافة من القرن الخامس. وبعدين هذه الاضافة لاقت قبولا، انتشرت في باقي المخطوطات اليونانية لغاية ما وصلت النص الاغلبية، النص البيزنطي، موجود في كتابات القراءات الكنسية وفي مخطوطات لاتيني، وموجود في الفولجاتا، وموجود في اماكن تانية. ننتقل الى نص اخر موجود في انجيل لوقا 17:36 في وسط السياق كلام المسيح، وايضا النص اللي فات اضافة على كلام المسيح مفيش مشكلة، لكن هنا المشكلة هارمونايزيشن. في لوقا 17:36 في الفان دايك يكون 2 في الحقل فيؤخذ الواحد ويترك الاخر. العبارة دي غير موجودة في الاقدم والاصح، النص بالكامل. طب في النصوص المقابلة عندنا في متى 24:40 المسيح بيقول العبارة دي حينئذ يكون 2 في الحقل يؤخذ الواحد ويترك الآخر. القاعدة بتقول إيه؟ المليان يصب على الفاضي، فالمليان إنجيل متى يصب على الفاضي إنجيل لوقا في هذا النص، فناخد اللي موجود في متى اللي مش موجود في لوقا. هتلاقوا النص لوقا 17:36 35 بعديها على طول 37، وهتلاقي هامش هذا النص بالكامل الشكل القصير. النص مش موجود بتقدير ايه؟ مش موجود في الاقدم والاصح، في البردية 75 والسينائية والسكندرية والفاتيكانية وواشنطن وهكذا. والعجيب في الموضوع ان كمان النص ده مش موجود في الاغلبية، في النص البيزنطي نص الاغلبية مش موجود النص. طيب الاضافة بقى اللي هي شبه متى 24:40 دي موجودة في مخطوطة بيزا مع تغيير بسيط، وموجود في مخطوطات تانية متأخرة أحرف صغيرة، موجود في اللاتيني بكثرة، وموجود في الفولجاتا، وموجود في السورياني، في السوريانية الكوريتونية والسينائية والبشيطة والهراكلينية، وموجود في الأثيوبي والسلافوني وعند أمبروس، والشكل تاني للنص موجود في العائلة رقم 13 واللاتين. طب ازاي النص ده مش موجود في الأقدم ومش موجود في الأغلب ومع ذلك موجود في التكستس ريسبتس النص المستلم في الفان دايك؟ قلنا قبل كده ان العلماء بيقسموا أهم التحريفات لقسمين: الفرق ما بين الأقدم والفرق ما بين الأغلب، والفرق ما بين الأغلب والنص المستلم. فأحيانا نلاقي ان النص المستلم مختلف عن اللي موجود في نص الأغلبية، زي ما قلنا قبل كده مثال رسالة يوحنا الأولى 5:7. رسالة يوحنا الأولى 5:7 غير موجودة في الأقدم وغير موجودة في الأغلب، ومع ذلك بنلاقيها في النص المستلم. فواضح ان بعض هذه المخطوطات المتأخرة كانت من ضمن المخطوطات اللي وصلت إيرازموس، أو بسبب ان النص موجود في الفولجاتا وتأثير الفولجاتا وقتها على النص اليوناني اللي عمله إيرازموس، زي ما كان في الفولجاتا الفاصلة اليوحنوية وقتها وقالوا له اللي في الفولجاتا نلاقيها عندك. ممكن جدا.
ننتقل إلى نص آخر موجود في أعمال الرسل 15:34. النص بالكامل إضافة لاحقة. النص بيقول ولكن سيلا رأى أن يلبث هناك. دي من ضمن تفاصيل رحلات بولس التنصيرية، والمفروض ان في ناس مشوا وبعدين الناسخ وجد الحاجة الى اضافة هذه التفصيلة، ولكن سيلا رأى ان يلبث هناك. ليه الاضافة دي؟ علشان بنلاقي بعديها بشوية واما بولس فاختار سيلا، فبالتالي غالبا من غير هذه الاضافة اللي بتبين ان سيلا فضل موجود ما مشيش كان ممكن يحصل لبس. إذا كان بولس بيقول بعد كده فاختار سيلا وخرج، مش سيلا كان مفروض مشي مع الناس اللي مشيت، لا قال لك خلي بالك سيلا تحديدا رأى أن يلبث هناك، فراح بولس اختار سيلا وخرج مستودعا من الإخوة كده. أعمال الرسل 15:34 بنلاقي في الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن 33 بعديه على طول 35 وبنلاقي الهامش. وحابب أذكر إن غالبا اللي بيمشي مع نفس الترقيم ده الترجمة اليسوعية. الترجمة اليسوعية لما بتلاقي ان الجريك نيو تestament بيحذف نص وبيحط 33 مثلا بعديه 35 على طول، بيعمل نفس الكلام وبيشير في الهامش الى ان في نص بيقول كذا غير موجود في اصح المخطوطات او ايا كان. النص بتاع ولكن سيلا رأى ان يلبث هناك، النص ده مضاف غير موجود في الاقدم والاصح. العلماء بيقولوا غير موجود في الاقدم والاصح بتقدير ايه؟ مش بس كده، دي من ضمن النصوص اللي موجودة في الأقدم وموجودة في الأغلب، لكن بنلاقيها في التكستس ريسبتس النص المستلم. فالنص ده غير موجود في البردية 74، غير موجود في السينائية والسكندرية والفاتيكانية، غير موجود في نص البيزنطي نص الأغلبية، غير موجود في بعض اللاتيني في نسخ مهمة فولجاتا، غير موجود في البشيطة، وغير موجود في القبطي البحري. وبعدين إضافة النص إن سيلا يلبث في موجود في الأفرامية بشكل مختلف، في بعض اليوناني، وبعدين ده بنلاقيه موجود في لاتيني والسورياني الهيراكليني بتصحيح، موجود في الأقدم القبطي، موجود في الأرميني والأثيوبي والجورجي والسلافوني، موجود برضو شكل منه في مخطوطة بيزا وأشكال مختلفة في نسخ فولجاتا. مدعكة صغيرة كده في تفاصيل النص، لكن اللجنة عارفة ان النص إضافة لاحقة بتقدير ايه؟ لانه مش موجود في الاقدم والاصح ومش موجود في الاغلب. لما جيت ابص على التكستوال كومنتري اون ذا جريك نيو تestament بتاع بروس ميتزجر، ليه النص ده يضاف؟ ايه فايدته؟ لاني وجدت ان بعض الشباب يعني بيعلقوا على هذا النص ان هي اضافة لاحقة، وبعدين مش قادرين يفهموا يعني هو النص ده ايه اهميته، هم ليه اضافوا هذا النص، لكن بيقولوا مش مهم، المهم مجرد التحريف. يعني حتى لو احنا مش قادرين نفهم ليه النص ده إضافة، لكن هو من ضمن التحريف والكتاب المقدس محرف، وأكيد الناسخ الذي أضاف هذا النص كان وجد أهمية أو وجد داعي إن هذا النص يضاف. فهو بيقول لك إن في مخطوطات متأخرة يونانية والنص المستلم بيتبع هذه المخطوطات but it seemed good to Silas to remain there، إن وسيلة ورأى إنه الأفضل إنه يلبث هناك. قال لك في مخطوطات مختلفة بتغير في الضمير أوتوس بدل أوتو اللي هي تترجم but it seemed good to Sila that they should remain، ودي مشكلة يعني يبقى سيلا مشي، ويعني في برضه مشكلة في الموضوع. وبعدين المهم يعني ان النص اللي موجود في الفان دايك ان سيلا هو اللي رأى انه يلبث هناك، ده من الجيد يعني. في مخطوطات تانية بتزود قراءة طويلة but it seemed good to Silas that they remain and Judas journeyed alone، فمش لوحده. ما علينا يعني. هنا بيقول لك الإضافة دي بغض النظر عن الشكل ده علشان خاطر يبرر بقاء سيلاس في أنطاكيا اللي موجود في العدد رقم 40 فيما بعد راح بولس اختار وهكذا. يعني الناسخ وجد إشكالية معينة مع غياب هذه التفصيلة حتى لو انت شايفها بسيطة، راح أضافها علشان يزيل أي لبس. ننتقل إلى نص آخر، إضافة كبيرة نوعا ما في أعمال الرسل 24 من 6 ل 8، حشر حلو كده في النص من أعمال الرسل 24 6. وقد شرع أن ينجس الهيكل أيضا أمسكناه، ده تقريبا الكلام عن بولس. وبعدين وأردنا أن نحكم عليه حسب ناموسنا فأقبل لساس الأمير
بعنف شديد وأخذه من بين أيدينا وأمر المشتكين عليه أن يأتوا إليك، ومنه يمكنك إذا فحصت أن تعلم جميع هذه الأمور التي نشتكي بها عليه. كل العبارة دي وأردنا كذا كذا وأمر المشتكين عليه أن يأتوا إليك، كل دي إضافة لاحقة. فعندك نص 6 ونص 8 مع النص 7 بالكامل. الشكل القصير موجود في اليسوعية: وقد حاول أن يدنس الهيكل فقبضنا عليه، فتستطيع إذا استجوبته عن هذه الأمور كلها أن تتبين ما نتهم به ببساطة. طب ايه بقى وررنا ان نحكم عليه حسب انه لا. قرينا قبل كده في المدخل الى دراسة الكتاب المقدس ان نص اعمال الرسل نص صعب، وان له اكتر من شكل فيما يسمى بالعائلات النصية، وان النص السكندري مختلف عن النص البيزنطي. لكن لو انت قارنت السكندري والبيزنطي بالنص الغربي هتلاقي ان النص الغربي مختلف تماما. وفي بعض العلماء بيبرروا ليه النص الغربي مختلف تماما، وفي اضافات كتيرة كده. قال لك غالبا بسبب ان بولس كان بيعمل الرحلات دي عندهم في الغرب، فهم عندهم بعض التفاصيل التاريخية او تقليد معين متعلق بالاحداث اللي حصلت لبولس والرحلات التنصيرية والكلام ده كله، فراحوا اضافوا اللي هم يعرفوه في التقليد النصي بتاعهم لأعمال الرسل. عادي، ما فيهاش حاجة، عادي لو أنا أعرف معلومة زيادة أضيفها، إيه المشكلة يعني؟ قلنا الكلام ده ما ينفعش، زي ما بيقول نهاية إنجيل يوحنا إن آيات أخرى كثيرة صنعها يسوع لم تكتب في هذا الكتاب، وبعدين بيقول ولو كتبت واحدة لا أظن إن الكتب كلها تكفي. فمش معنى إن دي فعلا حاجات حقيقية إنك تحرف في الكتاب وتضيف عليه اللي أنت عايزه، ناهيك ان احنا ما نعرفش ده حقيقي ولا لا. فبنلاقي هنا اعمال الرسل 6 وبعدين في هامش 7 مش موجود، بعديه 8. الحشر الكبير ما بين 6 و8. الشكل هذا القصير بتقدير بي، تقدير بي يعني هناك شك، غالبا الشكل اللي احنا اللي اخترناه هو أصح بنسبة 75%، 75 ل 85. الشكل القصير ده مش موجود في البردية 74 والسينائية والسكندرية والفاتيكانية من غير تصحيح، وبرضه مش موجود في النص البيزنطي نص الأغلبية، ومش موجود في الأقدم القبطي الصعيدي والبحري. طب هذه الإضافة الطويلة موجودة فين؟ موجودة في بعض المخطوطات، وقال لك يعني بيزنطي الاثنين مع بعض يعني ايه؟ يعني موجود في عدد كبير من البيزنطي ومش موجود في عدد كبير من البيزنطي غالبا، يعني ده المعنى، الله اعلم. المهم انه موجود في مخطوطات لاتيني وفي الفولجاتا الكلارومانتية وفي السورياني البشيطة والهرقلينية والارميني والسلافوني. جيت ابص على تعليق بروس ميتزجر في التكستوال كومنتري اون ذا جريك نيو تestament، بيقول في رأي بعض العلماء كذا كذا، القراءة الغربية واللي وصل للتكسس ريسبتس is necessary، ده ضروري. ليه؟ السياق مش هيمشي وفيه مشكلة لغوية وحوار، يعني هو تحريف مهم. خلي بالك الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن اللجنة بتقول النص ده إضافة لاحقة، تحريف إضافة لاحقة. طب علماء بيقولوا لا ده لازم يكون ضمن النص، لأنه لو مش ضمن النص هيبقى فيه مشكلة. طب ما هو علشان المشكلة دي تمت الإضافة. فالمهم هنا بيقول ايه؟ It is difficult to account for the omission of the disputed words if they were original. يعني في مشكلة كيف نبرر حذف هذه العبارات لو كانت أصلية. ليه لو كانت أصلية تتحذف؟ احنا قادرين نفهم تماما ان لو ما كانتش موجودة ليه تضاف، عشان بتحل مشكلة، عشان تفاصيل، عشان تقليد، عشان بدنجان، فاهمين الكلام ده. لكن لو كانت أصلية ليه تتحذف؟ هنا في الآخر قال لك غالبية اللجنة بتقول إن العبارة دي the passage should not be admitted into the text، المفروض ما تكونش موجودة ضمن النص. نختم هذا الفيديو بهذا النص موجود في أعمال الرسل 28-29، والنص اللي قبله كمان 28 في مشكلة. أعمال الرسل 28-29 في الفان بيقول ولما قال هذا مضى اليهود ولهم مباحثة كثيرة فيما بينهم. النص ده بيتكلم عن نهاية أعمال الرسل، في نهاية الكلام عن بولس والحوارات اللي كانت ما بين بولس واليهود والكلام ده. بتجد ان النص 28-29 ده مش موجود، 28-29 محذوف، بعديه 30 على طول. لما نيجي نشوف الهامش تجد ان النص ده 29 غير موجود بتقدير ايه. طيب انهي مخطوطات فيها الشكل ده؟
الأقدم والأصح البردية 74، السينائية، السكندرية، الفاتيكانية، مخطوطات تانية ومخطوطات لاتيني ونسخ مهمة للفاتيكانية، شتوتجارت ودايما نسخة كده صعبة اسمها، السورياني، البشيطة، القبطي، الصعيدي والبحري، الأرميني والجورجي. في خلي بالك في عندك مخطوطة ما فيهاش النصين 28 و29، 28 و29 الاثنين مش موجودين عادي جدا. طيب النص 29 ده موجود فين؟ أنهي مخطوطات فيها النص؟ مخطوطات متأخرة أحرف صغيرة، وهذا الشكل واضح ان الإضافة دي لقت قبول لغاية ما بقت موجودة في النص البيزنطي، نص الأغلبية، كتابات القراءات الكنسية، مخطوطات لاتيني، الفولجاتا الكلارومانتية، السورياني الهيراكليني، مع إشارة إلى ان النص فيه مشكلة، وباقي شواهد تانية. لما تيجي تبص على تعليق بروس ميتزجر في التكستوال كومنتري on the Greek New Testament، النص غير موجود بتقدير ايه؟ بيقول the Western expansion، إضافة حسب التقليد الغربي، موجود في بعض المخطوطات، تم تبنيها في النص البيزنطي، نص الأغلبية، يعني مخطوطات النص البيزنطي النص الأغلبية قبلت هذه الإضافة وتلقتها بالقبول. النص بيترجم كذا كذا زي ما احنا بنلاقي في الفان دايك. طب الإضافة دي إيه لازمتها؟ قال لك the addition was probably made because of the abrupt transition from verse 28 to verse 30. يعني ايه الكلام ده؟ يعني وجد ان في انتقال مفاجئ فجأة كده السفر خلص، فحب يعني يحط حاجة تمهد لختمة السفر، فراح ضايف عبارة ان لما قال هذا مضى اليهود ولهم مباحثة كثيرة في بينهم، وبعدين ختمة السفر بقى. اي نص اضافه الناسخ اكيد وجد حاجة ووجد داعي في الاضافة، وبما ان المخطوطات فيما بعد تلقت هذه الاضافة بالقبول وجدوا استحسان، فعلا النص ده بيملأ فراغ معين وبيحل اشكالية معينة وهكذا. فبالتالي بختم بعبارة ان اي تحريف مقصود ومتعمد فهو تحريف مؤثر ومهم بغض النظر عن مدى التأثير ومدى الأهمية. أكيد الموضوع بيتراوح، لكن بأكد مرة تانية إن أي تحريف متعمد مقصود أكيد مؤثر ومهم. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، ولسه في دماغي هل أكمل فيديوهات في الموضوع ولا أسيب الموضوع ده ونعمل فيديوهات في مواضيع تانية. اكتبوا لي في التعليقات رأيكم. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن محتوى القناة يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد رابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.